السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم ويحمينا. جهت لكم أكلة كتير طيبة وسهلة كتير وعالمية وفاخرة. شو هي؟ سلطة البطاطا على الكسة الصفراء أو العشاء مثل ما بدكم. شو هي مكوناتها؟ على بركة الله. بسم الله، اللهم صل على محمد. بدكم بطاطا ناعمة مثل ما شايفين، سلقتها بمية وملح وزيت، خليتها بقشرتها ما بقى شي طيبة مثل ما بدكم، قشروها ما تقشروها مثل ما بدكم. بندورتين قطعتهم شقف صغيرة، بقدونس ناعم مفروم، سن او سنين توم مفرومين، بصله كبيره مقطع شقف صغيره مفرومه، ملح وفلفل، زعتر وحمض وزيت. يلا نبدا على بركه الله. بنخلطهم مع بعضهم وبعد ما تصير ناكلها مع مخلل وخبز عربي تازه وبتاخذ العال. هلا بنحط شويه زعتر، ملح، شويه هار، شي معلقتين حمض وزيت، شي 4-5 معالق زيت زيتون طبعا. وهلا بنخلطها. وهي كسر صفرة كامل او عشاء كامل، خلل لفت، خلل خيار، سلطة بطاطا، خبز عربي تازة، وهي زيت زيتون. ان شاء الله الف صحة وعافية. لا تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.